النادي الاهلي اعلن من شويه قائمه الفريق اللي هتواجه البنك الاهلي بكره باذن الله. وطبعا القائمه شفنا فيها استبعاد محمد الشناوي وامام عاشور بسبب طبعا المشكله اللي حصلت بينهم. وقلت لكم في الفيديو بتاع غرامه امام عاشور، يا سيدي غرم امام عاشور او اي لاعب في الفرقه زي ما انت عاوز، غرمه مليون 2 10 زي ما انت عاوز، لكن ما ينفعش ان انت تمنعه من المران الجماعي وتخليه يتدرب لوحده، لان انت ببساطه كده هتستبعده من المباريات لانه مش هيبقى جاهز بنسبه 100%. واللي توقعته حصل النهارده في قائمه النادي الاهلي اللي هتواجه البنك الاهلي، واستبعاد امام عاشور، واستغربنا اكتر من استبعاد محمد الشناوي. يعني انت كمان ما بتعاقبش امام عاشور، انت بتعاقب محمد الشناوي، والاتنين لعيبه كبار جدا في الفرقه ومهمين جدا للفرقه، ودوت ما بيحصلش في اي حته في العالم. بنشوف لعيبه كبار في احسن الانديه في العالم لما بيتم استبدالها في اي مباراه بتغضب وبتتنرفز وبتشوت اي حاجه قدامها، لكن عمرنا ما سمعنا ان في لاعب عمل مشكله وتم عقابه ان هو يتمرن لوحده او استبعاده من اي مباراه، لان الناس دي ببساطه محترفين جدا. واستبعاد اي لاعب مهم من الفريق ده مش عقاب للاعب، ده عقاب للفرقه كلها، وغيابهم اكيد هيأثر على مستوى الفريق. فما بالك بقى في غياب 2 لعيبه بحجم وامكانيات محمد الشناوي وامام عاشور.